واليوم غادي نشارك معكم فطائر بمذاق البيتزا. وجدوهم في اخر لحظه كيجيو رائعين ما تشبعوش منهم. وإلا كنتو جداد اول مره كطلع لكم القناه اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد، وما تنسوش ليا اخواني اخواتي داك اللايك للتشجيع فقط. وندوزو للمكونات ديال العجين. في البول ديال العجانه عندي 700 غرام ديال الدقيق الابيض، وعندي معلقه صغيره ديال الملح على حسب الذوق، معلقه صغيره ديال الخميره معجونه ولا الخميره الفوريه. معليش نكثروا حيت هاد العجينه بحال العجينه ديال المسمن. وعندي معلقه كبيره ديال السكر حبيبات، وعندي تقريبا نص كاس ما يكونش وافي ديال زيت المائده اولا ربع كاس، ومعلقه كبيره ديال الخل صافي، والماء دافي الا كان الجو بارد. صافي غادي نعجن كلشي في العجانه اولا كتعجنوه بيديكم، يعني النتيجه راه هي كندلكوها مزيان بحال العجينه ديال المسمن. يعني القوام ديالها خاصو يكون بحال العجينه ديال المسمن، تكون قابطه شويه في راسها، ما تكونش مرخوفه، تكون عجينه اللي لينه باش الخدمه ديالتها تكون زوينه. صافي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا راه دلكات مزيان. صافي غنديرها ترتاح في البول تقريبا ديك 15 دقيقه هكاك ترتاح اولا 20 دقيقه. ندهنها بشويه ديال الزيت وغادي نخليها جانبا. بين نتوما وجدت الحشوه كتكون بحال الحشوه ديال البيتزا. عندي هنايا بصله كبيره مقطعه مربعات، والفلافل بالالوان عندي الخضراء والحمراء والصفراء يعني اللي متواجد عندكم قضيو به. وعندي زيت المائده والملح والابزار، وغادي نديرهم على النار حتى كيتشحروا. وكتنزل هذيك البصله والفلافل، من بعد راه نطفي عليهم النار. الحشوه اللي ساهله اللي كنديرو في البيتزا. صافي العجينه ديالتي من بعد ما ارتاحت شويه ما تخليوهاش حتى تختمر بزاف، غير ترتاح بهذا الشكل هذا باش كتعطينا الضوء وكتجينا في الخدمه ديالتها ساهله. غادي نقسمها على 3 ديال الكرات بهذا الشكل هذا. العجين كيجي الملمس ديالو ناعم، عجينه اللي زوينه بزاف كيف ما كتلاحظوا. غادي نخليهم يرتاحوا شويه، وغادي ندوز لاول وحده. غادي نرش القليل من الزيت وغادي نبسطها بهذا الشكل هذا. غادي نحاول نعطيها شكل مربع. هنايا بسطتها بالزيت، ولكن درت في الوسط ورقتها بالزبده، وغادي نعطيها هذا الشكل هذا على شكل مسمنه باش كتجينا مورقه. صافي بنفس الطريقه غادي نخدم هذوك جوج كرات اللي بقاو بنفس الطريقه، يعني بحال مسمنه كبيره. صافي وغادي ندوز للاولى من بعد ما ارتاحت، وغادي نورقها اولا نسرحها بهذا الشكل هذا. وكنحاول نبسطها مزيان من الجوانب باش ما كتجينيش جهه غليظه وجهه رقيقه. الحشوه عندي طونه ديال الزيت، وعندي صلصه ديال الطماطم يا اما منزليه اولا جاهزه، لكم الاختيار. انا درتها جاهزه وضفت ليها القليل من الزعتر والملح وشويه ديال الهريسه وزيت العود باش كتجيني بنينه. صافي غادي ندير الحشوه ديالتي قسمتها على 3 ديال البصل والفلافل، قسمتهم على 3 باش كيجيوني متساويين، وحده ما فايته الاخرى في الحشوه. وغادي نفتت هذاك الطون ديال الزيت حتى هو غنقسمو على 3. حشوه اللي اقتصاديه وسهله، دغيا توجدوا هاد الفطائر اولا هاد البيتزا رولي. هنايا حكيت القليل من لانشون، وغادي ندير الفرماج اللي كيبقى اختياري. صافي وغادي نبدا نرولي فيها بهذا الشكل هذا. صراحه راها سريعه في التحضير ديالها.
وإلا عجبكم اقتراح اليوم ما فيها باس تخلي بداك اللايك وشارك الوصفة مع الأصدقاء والعائلة، تعمل فائدة على الجميع. وهنايا من بعد ما شكلتها بحال هذا الشكل هذا بودان اللي كيجينا هكا عامر، كنحاول نقرص مزيان باش ما كتحلش، نحاول نقرصها بهذا الشكل هذا. راني الفيديو راه شارح نفسه بهذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نقطعهم، ضروري نقطعهم بشيء موس اولا سكين يكون حاد ماضي. انا هذا الموس هذا مخليه غير بحال هاد الوصفات وكنقطع به الفقاس. صافي غنحاول نقطعه بهذا الشكل هذا. انا خليتهم هكا شويه طوالين على الشنيك. الا بغيتو تخليهم بحال الشنيك هكا رقاقين فممكن. انا بغيت نبدل شويه في الشكل، خليتهم هكا بهذا الشكل هذا طوالين شويه. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه، راه كيجيو مورقين وفيهم داك الفيلطاج. غادي تشوفوهم هكا، غنوريهم لكم عن قرب. هذا هو الشكل ديالهم وغير المنظر ديالهم راه كيشهي. صافي من بعد ما قطعتهم كاملين درتهم في الطاوه وغادي نحاول ندهن الجوانب بالبيض. خديت بيضه خلطتها مع صوص صوجا، قليل من صوص صوجا، ودهنت بهم الاطراف بهذا الشكل هذا. درت عليهم القليل من الجبن مبشور من الفوق، وغادي نرش القليل من الزعتر من الفوق، وغادي ندخلهم الفران يكون ساخن مزيان. على عافيه تكون هكا مجهده في الاول ديك 10 دقائق الاولى. صافي وكنقص ليهم العافيه تكون متوسطه حتى كيطيبوا، وكنهبطهم يذهب اللون ديالهم. هذا هو الشكل ديالهم. صراحه كيجيو واحد الفطائر اولا بيتزا رولي، يعني سميوها كيف بغيتو، كيجيو رائعين لا في الشكل ديالهم ولا في المذاق ديالهم، كيجيو غزالين. جربوهم وما تخليوش الوصفه عندكم، شاركوها على مواقع التواصل الاجتماعي. شوفوا معايا داك التوريق ديالها كيفاش كيجي. صراحه راه غير الكاميرا ما عطاتهمش حقهم مع التصوير في الليل، يعني كيكون ناقص، الاضاءه كتكون ناقصه، ولكن راه كيجيو بنانين وكيجيو هكا مورقين. نتمنى يعجبكم اقتراح اليوم وتضربوا طليله على قناتي مطبخ ام ياقوت. شاركت معكم بزاف ديال الوصفات اللي ساهلين وفي المتناول. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، واللي ما مشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد ديالي. كنشكركم بزاف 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 على حسن المتابعه. ولا وصلتوا معايا لهنا فكنشكركم من القلب. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما سخيتش بكم، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.